هذا الشخص العربي يا حرام كان حلمه يصير من افضل المكاسرين في العالم ويوصل للقمة ويثبت انه العرب موجودين، وبلش يتمرن اصعب التمارين بالعالم واقوى التمارين وبشكل يومي لحتى يوصل للقمة، ودائما كان يفوز بالتحديات ويحاول انه يكاسر الجميع ويفوز عليهم لحتى يوصل لاقوى رجل بالعالم. بس ولما وصل لاقوى رجل بالعالم هون اجى ليتحداه، والشخص الامريكي صار يستهزئ بهذا الشخص العربي. بس قبل ما لكم شو اللي صار بتحداكم تحطوا like بصماتكم الصغيره، اكتبوا لي هذا الشخص العربي من اي دوله عربيه، وصار تروحوا التطبيق بحولكم جهازكم ال Android الى iPhone بجميع التفاصيل، فيك تتفخر قدام اصحابك انه صار عندك هاتف iPhone. اضغط على صورتي او على اسمي، بعدين اضغط على الرابط بال bio، مبروك عليك صار فيك تفخر قدام اصحابك انه عندك iPhone. okay ما رح عليكم، شوفوا شو اللي صار. الشخص العربي ما قدر انه يتغلب على اقوى رجل بالعالم، ولكن في جزء ثاني للتحدي، اذا بدك تشوفه اضغط على صورتي او على اسمي، بعدين اضغط على الرابط بال bio وفيك تشوف الجزء الثاني، ولكن اذا عمرك تحت 18 اوعك تشوف الفيديو.